خالتي ناديه من بعد ما سالينا الفطور. انتم اليوم راكم معوضين على الزياده. مرحبا الله يعطيك بكم. الصحه خالتي ناديه. المهم اشنو غنصايبوا اليوم؟ دابا غنصيفطوا الفران هذا الشوع هذا اللي كانت عنده دابا شي عراضه ولا شي حاجه عزيزه وبغى اللي بغى يفرح كبيره كما كنقولوا، اللي بغى يفرح، دابا فرحانه بولد هذا النهار. اللي بغى يفرح والسيمو كنفرحانة. فرحانه بيا. اي ها هو كنشدو ضروري ضروري. كنخليو بعدا تينشف. حتى كينشف. حتى كينشف. ملي كتينشف البهيمه عاد كتفرشي الكاري اللاطه. واحد بلاتي نوريكم اللاطه ديال الفران حيت غيمشي يطيب في الزنقه. فرشنا الالومنيوم من التحت والبابي ديال الزبده هذا حيت ماشي نورمالمون ما خاصش اللحم يتقاس مع الالومنيوم ديريكتومون. هادشي علاش كله اي صافطو. انا كنبغي حتى كنقمو كلشي عاد كنصيفطو في الفرن. اي ما واخا كنصيفطوش بحال هكا. خلاص الزبده راه ضروري كتعطيها المول الفران. الزبده كتعطيها المول الفران. اي دابا هادوك التفليحات غنديرو فيهم شي وحدين غنديرو فيهم الثومه. ثومه. ها هو دابا ندوزو المقادير. المقادير شنو؟ عطيني دابا المقادير ديال عندنا الزعتر، زعيطه يعني زعيطة زعيطه رقيقة. رقيقه. واحد 6 الفصوص ولا 5 ديال الثومه. قزبر حبوب. اييه شويه زعفران حر. زعفران حر. الملحه. السمن. السمن ضروري. ضروري. اليازير والموطار. لا موطار. الموطار اختياري. والزبده راه غتكون في والزبده الفران. هاكا ولدي غتمشي للفران. واخا بسم الله. بسم الله. نتوما الزعيطه الرقيقه راه كتعطي واحد النسمه خطيره. كانت هذه مهمه تحاولوا ما تكتروش باش كتكون خضراء. الا كانت متوفره عندكم خضراء ديروها، ما كانش ديروا هذيك كارمه ماشي مشكل. اليازير نحاول باش نسخن شويه مع هو كنخدمو مع راسي. اييه مع هذا طول شويه نقسم لا موطار. نجوج معاه السمن. اييه معايا القهوه. لا تبارك الله راني سرت هذا راه السمن كيجي مزيان. قزبر حبوب. كزبر حبوب. جوج معالق كبار. ماشي مشكل الكميه تكون مضبوطه. والملحه ما غتكتريش لحقاش كيجي عاد كيدير لي شويه الملحه والكمون من الفوق. اييه الملحه ما كنكثرش الملحه. المهم ما يطيبش من السوس. ايوا يا ولدي. والزعفران. دابا انا داك الزعفران الحر هو واللي ما متوفرش ليه ماشي كلشي غيكون متوفر ليه. يدير الضويمات ديال ما الزعفران فيها باس. ماشي مشكل. راه ماشي مشكل. الا كان الزعفران احسن ما كانش. صافي بسم الله كنخلطوها. اييه نقدروا نزيدوا فيه واحد لا صافي نخلطها زعما دقيقه ديال الماء ماشي لا ولدي بلاش مع داك الموطات شويه كيطرى. لا مزيان صافي. بعد ما تقبناها نتوما شفتوا. اييه بسم الله كله. غنحاولوا ندخلوا ديك العطريه في دوك التفليحات اللي درنا. اييه دير لي ماص. خلاص ملي خلاص ملي غيتدهن بالزبده وداك الشيء غيذوب مع داك الزعفران. كلشي غيذوب زعفران كلشي مع حتى اللحم شويه كيطلق شويه الماء الغلمس. ضروري كيطلق شويه الماء. انا بعدا سميت ريحه الزعفران من دابا. ممكن نخليك حتى تكملي. تنكمل مزيان غير خالتي ناديه الصوت دارت تحت الكتف حلات واحد الجيب. ها هو عرفتي شنو خشبت لا تعمر بالكفته ولا بالشعريه ولا اللي بغا. بالكبده وداكشي تعمر، ولكن من كيكون غير الاحسن النص ديال هذا بالضلعه ديالو. الكتف بالضلعه ديالو كيجي معمر. انا المهم هاد اللقطه ما بغيتش نفلتها قلت نوريها لك. اييه دوك الثومه قسمناها شويه كبيره. ها هي كتجوي. صافي غادي يتكوهم في كلشي نخشيوهم. ايوا الله يعطيك الصحه خالتي ناديه.
ما تنساوش تزوروها في قناتها نادية الزيادية للطبخ والحلويات. يلا اللي مستدعي عمر القزميري واللي الزيايده بانوا جميع انحاء المغرب وخارج المغرب. تحيه لكاع الناس اللي داخل المغرب وخارج ارض الوطن كاملين من طنجه للكويره. ومرحبا بكم معنا. ايوا دابا غنغطيو وغنصيفطو الدور. هانتوما الشكل النهائي ديال الحولي ديالنا اللي نص الحولي اللي صاوبنا قبيله العراضه. هانتوما زوقناه بولفاف. الطريقه ديال البولفاف راه غتلقاوها عندي في القناه مع اللوحه. ها هو كيفاش جا. نتمنى يعجبكم وبالصحه والراحه. تبارك الله عليك اخاتي ناديه، الله يعطيك الصحه. عرفتي شنو؟ هجوم. كي جا مليحته بالزعتر داكشي ريحه قويه وزعفران بالصحه والراحه ولدي.